السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الثعابين العملاقة تكون مخيفة حقا، وربما يتساءل المرء كيف تبتلع هذه المخلوقات الحيوانات الأكبر منها. وتنتشر الثعابين في جميع القارات عدا قارة أنتاركتيكا، وتتميز الثعابين بخصائص مذهلة للغاية سواء في ألوانها وأحجامها ووزنها، وتتواجد بمختلف الأطوال من الصغيرة جدا إلى الضخمة والمخيفة، وقد يتفاجأ المرء بهذا الحجم المخيف. فمعنا رقم 1 و2 في آخر الفيديو، وهما الأفاعي الأضخم على الإطلاق في هذا الكون. فهل أنتم مستعدون لنتعرف على 12 ثعبانا من أضخم الثعابين على الإطلاق؟ فهيا بنا، ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 12. ثعبان جيجانتوفيس. قبل عام 2009 كانت سجلات الحفريات تشير إلى أن جيجانتوفيس كان أكبر ثعبانا موجودا على الأرض. فعلى الرغم من حجمه الهائل إلا أن جيجانتوفيس لم يكن في الواقع أكبر ثعبان يعيش على الإطلاق، وهذا قبل أن يتم التوصل إلى ثعبان التيتانوبو والعملاقة كما سنذكر بالتفصيل بعد قليل. وثعبان جيجانتوفيس نما إلى ما بين 9 إلى 12 مترا في المتوسط. وجد جيجانتوفيس عبر المنطقة بين مصر والجزائر، في منطقة الصحراء الشمالية في إفريقيا في العصر الأيوسيني، وتم العثور على حفريات جيجانتوفيس أيضا في باكستان الحالية. تشير الدراسات المستمرة إلى أنه ربما كان موجودا لفترة أطول من الزمن خلال العصر الأيوسيني، فربما امتد وجوده على الأرض إلى الحقبة السابقة خلال العصر البليستوسيني. وتشير بعض الدراسات أن جيجانتوفيس كان يفترس أسلاف الأفيال المعاصرة والثدييات الكبيرة. ولقد قرر الباحثون أن نوع ثعبان جيجانتوفيس كان نوعا من الثعابين المضيقة، مما يعني أنه قتل فريسته من خلال الالتفاف حولها والضغط عليها. رقم 11. ثعبان يورلانغور. يورلانغور هو جنس من الأفعى الأحفورية في عائلة ماتسويد المنقرضة. كان هذا الجنس جزءا من الحيوانات الضخمة المنقرضة في أستراليا، وهو ثعبان مفترس كبير يبدو أنه كان موجودا في المنطقة الأسترالية منذ العصر الميوسيني إلى منتصف العصر الجليدي. وكانت يورلانغور ثعابينا كبيرة يصل طولها إلى 6 أمتار وسمكها ما يقارب النصف متر. ويبدو أنه زاد في الحجم بمرور الوقت، فكانت أحدث العينات كانت تصل إلى 8 أمتار، وتشتهر ببقايا محفوظة جيدا بما في ذلك الجمجمة. وتشير بنية الأذن الداخلية إلى أنها كانت مائية وبرمائية، فربما كان يصطاد في الماء لكنه لجأ إلى الجحور على شواطئ البحيرات والأنهار والبرك. اشتق اسم يورلانغور من الاسم التقليدي الذي أطلقه شعب أرنهيم على ثعبان قوس قزح، ويشبه يورلانغور إلى حد كبير سحال الورل الصحراوي. رقم 10. ثعبان وونمبي. وونمبي هو جنس منقرض من ثعابين ماتسويد التي عاشت في العصر الجليدي البليستوسيني في أستراليا، وهو ثعبان بطول 5 إلى 6 أمتار. فكان وونمبي قادرا على التعامل مع أي حيوان صغير إلى متوسط الحجم. والوونمبي هو جنس من الأفاعي المضيقة، ويبدو أنه كان مفترسا كمينيا يقتل فريسته عن طريق الانقباض، حيث كان ينصب كمينا للثدييات والفرائس الأخرى التي تأتي إلى الماء. وتكشف عمليات إعادة بناء وونمبي أن لديها أسنانا منحنية حادة، فعندما تعض الفريسة ستمنع الحيوان من الانزلاق من فم وونمبي. وعلى الرغم من كفاءته في القتل، لكن ربما لم يتمكن وونمبي من التعامل مع الحيوانات الأكبر حجما نظرا لصغر حجم جمجمته الصغير. ويعتقد أيضا أن الفك لم يكن قادرا على الانفصال تماما، كما هو الحال في بعض الثعابين التي نراها اليوم. وانقرضت عائلة هذا النوع من الثعابين في أجزاء أخرى من العالم منذ حوالي 55 مليون سنة، لكن الأنواع الجديدة استمرت في التطور في أستراليا، وبقيت لفترات قريبة ثم انقرضت في 50,000 سنة الماضية. رقم 9. الثعبان الشبكي. وهو نوع من الثعابين وجدت في جنوب شرق آسيا، ويمكن للثعبان الشبكي أن ينمو إلى أطول أكثر من 9 أمتار في الطول، فهو من أطول الثعابين في العالم وأطول الزواحف. والثعبان الشبكي مثل كل الثعابين فهو يمتلك العضلات القابضة القوية، وقد تشكل العينات الكبيرة من الثعابين الشبكية خطرا على البشر، فهي قوية بما يكفي لقتل إنسان بالغ. لون الثعبان الشبكي هندسي معقد يشتمل على ألوان مختلفة، وظهره عادة سلسلة من أشكال الماس غير النظامية يحيط بها علامات أصغر مع مراكز ضوئية.
تتواجد الثعابين الشبكية في جنوب شرق آسيا من جزر نيكوبار وشمال شرق الهند وبنغلاديش وبورما. يعيش الثعبان الشبكي في الغابات المطيرة والمراعي القريبة، وبالرغم من ذلك فهو سباح ممتاز ويستعمر العديد من الجزر الصغيرة وما في نطاقها. ويتضمن النظام الغذائي للثعبان الشبكي الثدييات وأحيانا الطيور والفئران، في حين أن الأفراد الأضخم تفترس القرود والخنازير. رقم 8. الأصلة أو البوى العاصرة. الأصلة أو البوى العاصرة فصيلة من الثعابين العاصرة المنتشرة في غرب آسيا وشمال أفريقيا، كما تتواجد في أمريكا اللاتينية. ويتراوح طول ثعبان البوى الناضج من 3 أمتار إلى 6 أمتار، وينتمي هذا النوع من الثعابين إلى عائلة البويدة. وبالرغم من حجمها تعتبر أفاعي هذا النوع في المراحل البدائية من تطورها مقارنة بالأنواع الأخرى، لكنها تتميز أيضا بولادتها لصغارها بدون أن تضع بيضا. وأنثى أفعى البوى العاصرة يمكن أن تلد حوالي 50 من صغار البوى في وقت واحد. وتسمى بالأصلة العاصرة، وذلك لأنها تقتل فريستها بالعصر بعدما تلتف حولها، مما يؤدي إلى خنقها، ومن ثم تقوم بابتلاعها دفعة واحدة. وغالبا ما تكون إناث البوى أطول من الذكور. وأطول أفعى من البوى العاصرة وصل طولها ل10 أمتار. وأفعى البوى لديها أسنان منحنية كبيرة والتي تستخدمها في القبض على الفريسة. وتتغذى البوى العاصرة أيضا على السحالي والخفافيش والفئران والسناجب والثدييات الصغيرة الأخرى. رقم 7. الثعبان أسود الرأس. وينمو الثعبان أسود الرأس عادة من 2 مترا في الطول، وقد تنمو بحد أقصى إلى 5 أمتار. والجسم عضلي ذو مظهر جانبي مسطح، بينما يتناقص الذيل إلى نقطة رفيعة. ويكون لونه بني وذهبي ومرقط ببقع داكنة. والرأس أسود لامع يمتد أيضا إلى أسفل العنق والحلق لعدة سنتيمترات. تم العثور على هذا النوع في أستراليا في النصف الشمالي من البلاد. وثعبان أسود الرأس ثعبان أرضي، وغالبا ما يوجد بين الصخور والحطام، وإذا تم إزعاجهم فإنهم يصفرون بصوت عال. وثعبان أسود الرأس سباح قوي في الماء، لكنه لا يفضل البقاء في الماء باستمرار. ويتكون النظام الغذائي له بشكل أساسي من الزواحف، بما في ذلك الثعابين والثدييات. ولأن الثعابين ذات الرؤوس السوداء تعيش في الصحراء، وهذا يعني أنه يمكنهم تناول المزيد من الطعام، لأنهم يهضمون الطعام بشكل أسرع في الظروف الأكثر حرارة. رقم 6. ثعبان أميثستين. وهو نوع من الأفاعي في العائلة البيثونودية. تم العثور على هذه الأنواع في إندونيسيا وبابوا غينيا الجديدة وأستراليا. ويشتهر بألوانه وحجمه، فهو واحد من أكبر ثعابين العالم. تم تسمية ثعابين أميثستين بسبب لمعانها الأزرق المتقزح الذي يمكن رؤيته تحت إضاءة معينة. وبحسب ما ورد تم قياس عينات وصلت لأكثر من 8 أمتار في الطول. ولكن هذا استثنائي، حيث يصل في الغالب ما بين 5 إلى 7 أمتار. وتوجد في الغالب في الغابات المطيرة، ويفضل الموائل الدافئة والرطبة ذات مصادر المياه الجيدة. يتكون النظام الغذائي لثعبان أميثستين من الطيور والخفافيش والجرذان والبسوم والثدييات. يستخدم ثعبان الأميثستين فما من أسنان حادة تنحني للخلف للاستيلاء على فرائسها والاحتفاظ بها. ثم يستخدم جسمه القوي للالتفاف حول الضحية وخنقها. رقم 5. الثعبان الصخري الأفريقي. وهو نوع من الأفعى الكبيرة في العائلة الباثونيدية، موطنها أفريقيا جنوب الصحراء الكبرى. والثعبان الصخري الأفريقي هو أكبر ثعبان في أفريقيا، يصل طوله الأقصى إلى 7 أمتار ونصف. ويصل وزنه إلى 114 كيلوغراما. ويسكن هذا الثعبان الكبير في المستنقعات والأراضي العشبية والغابات الاستوائية في غرب ووسط أفريقيا. ومثل الثعابين الأخرى، فالثعبان الأفريقي يلتف أولا حول فرائسه ويقتلها عن طريق الانقباض. ويفترس بشكل رئيسي القوارض الكبيرة والظباء والقرود والخنازير. وقد تحاول افتراس السحالي والتماسيح. رقم 4. ثعبان البيثون البرمي. الثعبان البرمي هو واحد من أكبر أنواع الثعابين في العالم. ويعود الموطن الأصلي للثعبان البرمي إلى جنوب شرق آسيا. ولكن في العقود الأخيرة أصبحت هذه الثعابين الكبيرة تشكل تهديدا في فلوريدا بعد انتقالها إلى هناك. وغالبا ما توجد الثعابين البرمية بالقرب من المياه ومناطق المستنقعات. وتنمو الثعابين البرمية عادة إلى 5 أمتار، بينما قد تصل في بعض الأحيان القليلة إلى أكثر من 7 أمتار. ويفترس الثعبان البرمي كل شيء من صغار العصافير إلى الغزلان والتماسيح. رقم 3.
الثعبان الهندي الصخري، أو ما يعرف ببيثون مولوروس، وهو نوع كبير من الثعابين الكبيرة، موطنه المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية في شبه القارة الهندية. عادة ما تنمو الثعابين الهندية إلى أكثر من 7 أمتار ووزنها أكثر من 50 كيلوغراما، وتفترس الثدييات والطيور والزواحف دون تمييز، ويتم القبض على الفريسة الحية والتضييق عليها بالالتفاف حتى تستسلم ثم يبتلعها. وبعد تناول وجبة ثقيلة لا يميل الثعبان الهندي إلى الحركة، حيث إذا أجبر على ذلك فقد تمزق أجزاء الفريسة جسمه من الداخل. وفي حالة الاضطراب تتخلص هذه الثعابين من وجبتها للهروب من الحيوانات المفترسة المحتملة. يستطيع الثعبان ابتلاع فريسة أكبر من قطرها لأن عظام الفك غير متصلة. رقم 2. الأناكوندا الخضراء، وهي نوع من أنواع الأناكوندا الموجودة في أمريكا الجنوبية، حيث تعد واحدة من أضخم وأطول أنواع الثعابين الموجودة على سطح الكرة الأرضية. فهي أكبر ثعبان حي في العالم، يمكن أن تنمو بطول يتراوح بين 6 إلى 9 أمتار، ويصل وزنها إلى 250 كيلوغراما، أي ما يقرب من ضعف وزن الثعبان الشبكي. تعرف الأناكوندا الخضراء أيضا باسم بو الماء لأنها تقضي معظم حياتها في الماء. وعيون الأناكوندا الخضراء تقع في الجزء العلوي من الرأس، حتى تمكنها من الرؤية والتنفس حتى عندما يتم غمر معظم الجسم بالكامل. ويمكن للأناكوندا الخضراء البقاء تحت الماء فترة طويلة، فهي تقضي معظم حياتها في المياه وتكون بطيئة جدا على الأرض وسريعة جدا في الماء. والأناكوندا الخضراء هي مفترس كمين، فتنتظر حتى تأتي الفريسة بالقرب منها، وفي اللحظة المناسبة تنقض سريعا ثم تضغط على الفريسة حتى تختنق ومن ثم تبتلعها. وتشمل فرائسها الغزلان والتابير والتماسيح والأسماك والسلاحف والثدييات. وعثر على جلد أناكوندا خضراء، وعند قياسه وجد أن طوله يمتد لحوالي 10 أمتار. ويقال إنه جاء من أناكوندا خضراء يبلغ طولها 8 أمتار. ويمكن للأناكوندا الخضراء أكل مثيلاتها في بعض الحالات. ولقد فشل علماء الأحياء في فهم السبب الدقيق لهذا التصرف الغريب، بينما وضع علماء آخرون عددا من الاحتمالات، أهمها احتمال حاجة أنثى الأناكوندا إلى كمية إضافية من الطعام بعد التكاثر للحفاظ على فترة الحمل الطويلة، ولهذا تلجأ إلى أكل الحيوانات من صنفها. رقم 1. أفعى التيتانوبوا العملاقة. في أدغال قارة أمريكا الجنوبية منذ حوالي 60 مليون سنة، عاش كائن مرعب تربع على قمة الهرم الغذائي في عصره، ولم يسلم أي كائن آخر من فكه المفترس. بجسد يبلغ طوله ما يزيد عن 15 مترا، ووزن يقترب من 1.5 طن. كانت هذه التيتانوبوا العملاقة تمثل كابوسا مميتا، يزحف في صمت عجيب ثم ينقض في النهاية على فريسته، ومهما كان حجمها أو نوعها كان يقضي عليها في لحظات قليلة. عاشت التيتانوبوا العملاقة في العصر البوليستوسيني، فترة تمتد ل10 ملايين سنة تعقب انقراض الديناصورات مباشرة، وأطلق عليها التيتانوبوا السيريخونية أو البوة الهائلة، فهي أكبر أفعى مكتشفة على الإطلاق، والتي حلت محل حاملة اللقب السابقة الجيغانتوفس، حيث تزيد عنها بكثير في الطول والحجم والوزن. فكان ثعبان التيتانوبوا هو الوحش الحقيقي بين الثعابين في عصور ما قبل التاريخ. تم اكتشاف التيتانوبوا في مناجم الفحم في سيريخون شمال كولومبيا، ولم تكن التيتانوبوا تقتل بالسم، بل كانت تقتل فريستها بالعصر، فكانت تلتف حول الفريسة وتضغط بقوة حتى تموت. وثعبان التيتانوبوا من الثعابين التي تمتلك عظام جمجمة متحركة، والتي تسمح له بابتلاع حيوانات ضخمة مثل التماسيح وغيرها، ويمكنها أن تبتلع فريسة يصل طولها إلى ربع طولها، وهذا يعني أنها كانت تبتلع الحيوانات التي يصل طولها إلى 4 أمتار. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.